اهلا بيكم ومعاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم، ومعانا فيديو جديد النهاردة وفكرة جديدة زي ما حضراتكم شايفينها اول مرة نعملها على القناة. الحائط اللي معانا ده 2 متر 90، وهقول لك اتكلف قد ايه بالظبط بكل الخامات بتاعته. طبعا الحائط ده فكرة جديدة، مش داخله بديل الخشب، بديل الرخام بدون بديل الخشب، وشكله طالع تحفة وشكله جميل زي ما حضراتكم شايفين. يعني مش شرط تحط بديل الخشب. زي ما حضراتكم شايفين اللوح كان فيه فتحة شوية من تحت، مش مجمع، ودي كانت افضل تجميع وافضل شكل ليه. بس اللوح فيه عيب بسيط، اللي هو مش ضامم لبعضه، فدي هنحلها مع بعض في الفيديو ان شاء الله. طبعا انت لو بالصاروخ خدت شوية من الحروف بيبدأ يلم، بس في عميل ما يحبش الصاروخ يجي على الحروف او بيقلق من القصة دي، فاحنا بنحلها بالطريقة اللي حضراتكم هتشوفوا. اول حاجة بنبدأ نحدد اللوحين على الحائط، وبنبدأ ناخد مقاسات اللوح الاولاني وبنبدأ نحدده بالقلم الفلوماستر زي ما حضراتكم شايفين، وبعد كده بالقطر ببدأ افصل بديل الرخام. زي ما حضرتك شايف بتفصل الاول جزء، وبعد كده بتمشي في المجرى اللي انت فصلتها دي بالقطر اكتر من مرة، بحيث اللي انت تأكد على القطعية تيجي مظبوطة. وبعد كده بتحط حاجة عالية تحت بديل الرخام مكان الفاصل اللي انت عملته، وبتدوس كويس بيفصل زي ما حضرتك شايف كده. بعد كده بتاخد، طبعا انت ممكن تقطع زيادة كام ملي، طبعا زي ما حضراتكم شايفين يعني في حاجة بسيطة. فاحنا بالصاروخ بنبدأ، يعني في نقط انا هعملها باللون الاسود، ببدأ اخد بقى مكان النقط دي عشان العالي والواطي بتاع الوزرة اقدر الم على قد ما اقدر. وبعد كده بجيب السيليكون العظم التركي، وطبعا التركي افضل من الصيني بكتير، فخليك في السيليكون العظم التركي، وبتبدأ توزعه زي ما حضرتك شايف كده على ظهر بديل الرخام. طبعا اللوح بياخد 2 سيليكون، بياخد انبوبتين سيليكون مش اقل من كده عشان يمسك كويس، لكن انت لو هتعمله بانبوبة واحدة هينفع، بس الافضل اللي انت توزع السيليكون كويس بحيث اللي هو يمسك بطريقة قوية. وبعد ما بتعمل كده بتحط على الحروف، وبعد كده بتبدأ تثبت اللوح على الخطوط اللي انت عاملها، ودي طبعا بتسهل لك كتير. طبعا اللوح ده ب800 جنيه، الحائط واخد لوحين، اللوحين ب1600، وعندك 400 جنيه سيليكون و300 جنيه ستيل. فانت كده الحائط دوت الخامات بتاعته ب2300 جنيه. زي ما حضرتك شايف ببدأ اثبت الجزء التاني، وطبعا التجميع دي كانت افضل تجميعة. بتبدأ بقى تضم اللوحين لبعض على قد ما تقدر، بحيث لو العيب اللي في اللوح يبقى خفيف ما يبقاش قوي قوي، اللي احنا بنخليه من تحت دوت بحيث اللي هو ما يبقاش باين. بعد كده ببدأ اقطع الستيل على قد الشرايح اللي عندي، وطبعا المكان ما كانش كبير، اليمين وشمال بديل الرخام، فجبنا له ستيل 3 سنتي، لكن لو المكان كبير ممكن تجيب له ستيل 5 سنتي. ببدأ احدد مكان ال3 شرايح. طبعا الحاجات دي اللي انت بتعملها بتسهل لك، وما بتيجي تركب الموضوع بيبقى اسهل. بعد كده براجع بقى على المقاسات، وببدأ احط السيليكون العظم زجزاج في ظهر الستيل زي ما حضرتك شايف كده. وبعد كده ببدأ امشي في نص الخط اللي انا عامله، وبدوس كويس على الستيل بحيث اللي هو يوزع السيليكون العظم في الظهر ويثبت الشريحة كويس. زي ما حضراتكم شايفين كده ببدأ اثبت الستيل، والجزء التاني برضك هيتعمل نفس الطريقة، بس انا مش بصور كل حاجة عشان ما اطولش على حضراتكم. يعني كده انت بتاخد الفكرة، والجزء التاني بيبقى زيها بالظبط، فملوش لازمة نضيع وقت في التصوير على الفاضي. كده كده انت يعني بتاخد الفكرة من الفيديو
عشان لو تشتغل بيها او حضرتك لو مثلا عميل هتعملها تبقى عندك فكرة برضك ايه اللي بيتم والشغل والاسعار والكلام ده كله. ببدأ اجيب معجون واقفل على الستيل زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا يعني سكينة واحدة مش بتبقى احسن حاجة، فانت بتدي سكينة زي ما حضرتك شايف كده بتملى بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، وبعد كده لما بينشف بتبدأ تدي سكينة تانية. طبعا لو في حاجة في الاستيكر طلعت زي اللي طلعت دي بتردها تاني، وبتبدأ تكمل سكينة تانية، والسكينة التانية دي بتظبط الجزء وبتسويه بالحائط زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا احنا بنلون المعجونة عشان يبقى في فرق وتبقى واضحة قدام حضراتكم. لو في حاجة بترجع تعيد عليها تاني بحيث ان انت تتأكد ان الحائط متساوي. بعد ما بينشف كويس جدا بتبدأ تصنفر، والافضل طبعا لو سبته تاني يوم عشان ده واخد سكينتين وسيليكون، فالموضوع لازم يتساب 24 ساعة وتيجي تشتغل عليه بيبقى المعجون شد كويس وتقدر تشتغل عليه مفيش مشكلة. بتبدأ تصنفر كويس وبتخلي بالك الاستيكر ما يتشالش، وبعد كده بتجيب لون البطانة بلاستيك 70 مط وبتعمل اللون اللي انت عايز تشتغل عليه. وطبعا ده كان افضل لون بالنسبة لنا، اللي هو لما يتعمل قطيفة هيبقى مناسب جدا مع البديل الرخام زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد ما بطنت ببدأ احط اللون القطيفة زي ما حضرتك شايف، يعني اقرب لون للبطانة، وببدأ اقطع او اعمل تأثير القطيفة زي ما حضراتكم شايفين. بترمي القطيفة بس بتكون تقيلة شوية عشان تعمل تأثير زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا لو مفيش قطيفة وعايز تعمل الجزء ده سادة مفيش مشكلة برضك. بعد ما بتفنش بتبدأ تشيل الستيكر بتاع الستيل، وزي ما حضراتكم شايفين يعني الحائط بدأ يظهر. والفكرة دي برضك انا شايفها كويسة جدا وشكلها شيك، و يعني حابب اسمع رأيكم في فكرة زي كده، عشان لو الفكرة عجبتكم نبدأ ممكن ما ندخلش بديل خشب في كل الفيديوهات، نعمل افكار تانية ندخل فيها الستيل وبتبقى موفرة وبتبقى شكلها يعني زي ما انتوا شايفين كده الموضوع بيبقى شكله شيك. بديل الرخام ده المصري بس اللمعة العالية اللي هو حماية كاملة وطبعا ممتاز جدا. ومع الشرايح الستيل انا بجد يعني بعد ما خلصت الحائط الفكرة عجبتني جدا زي ما حضرتك شايف كده. تبدأ تفنش الحائط، وبعد كده طبعا العيب اللي كان في اللوح هنبدأ نعالجه. بتعمل معجونة اغمق شوية من اللوحين اللي موجودين عشان لما بتنشف تجيب نفس اللون بتاع بديل الرخام زي ما حضراتكم شايفين. بتقفل وبعد كده بقطعة قماشة بتشيل اي حاجة زيادة زي ما حضرتك شايف كده. وبكده نكون خلصنا الفيديو. لو في حاجة عايز تسأل فيها حطها لي في كومنت وانا برد على كل الناس. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة شرفنا واشترك في القناة. اسيبكم تتفرجوا على الفينش بتاع الحائط واشوف حضراتكم في الفيديو القادم ان شاء الله.